انت ليش عايف سيارتك كاتله ترى ابو مشتري هاي المكنسه قويه وعمليه ومرتبه. تعال شوف لي الشغل. قبل لا اسولف لك خليني اشوفك الشغل. اول شيء شنو؟ بسرعتين جتي ضغطه طويله اشتغلت. هاي السرعه الاولى، هاي السرعه الثانيه. تعال شوف القوه مال السحب. بسم الله ما شاء الله. بس بعد القوه مال السحب شو تريد تنظف بيها؟ سيارتك تنظفها كل شيء تنظف بيها. الدشبول، المناطق اللي تقدر ما تقدر توصل لها، بعد الشغل مالتها خرافي والله خرافي. شغلها كلش خرافي. فرشه هاي اول شيء مناطق ضيقه، وهي مناطق ضيقه تنظف بيها اي شيء ببالك. تنظف حامله الاكواب، الكشنات، الارضيه مال السياره، والشاحن مالتها احلى شيء تايب سي. طلبوها هسه ولا تفوتون الفرصه والتوصيل عندنا لكل العراق.